طيب شو هدول؟ كلهم كاتبين عن الحفلة؟ بكل الجرايد. والله شيء حلو، بس يعني امتى لحقوا؟ مرحبا. مرحبا. مرحبا، مشان الله ما تاخذينا، والله ما عرفنا انك جاي، والا على الاقل كنا فرشنا الارض. اليوم دورك بالسقالة. شوفي. شو شوفي؟ ولك صايرة نجمة حقيقية. شرفي. شو بالبقلة؟ شو حكينا؟ طيب شو رأيكم بهالمناسبة نشرب فنجان قهوة احتفالا يعني؟ هلا عاد لي طلع معك قهوة؟ والله يا عم بمزح، ولك انت مو نجمة، ولك انت نجمة عمري. لا تخجلني.